اتفقنا ان التول اللي هتساعدني ابني بلوك تشين سولوشن بشكل صحيح هو الديزاين ثينكينج، لان فيه بستخدم مجموعه من التراديشنال ديزاين تكنيكس واللي منها بيرسونا، empathy maps, as is scenario, design ideation, to be scenario, need statement وبروتوتايب. تحديد المشكله هي اول خطوه ببتدي بيها علشان احل اي مشكله بتواجهني بشكل عام. كذلك في الديزاين ثينكينج ببتدي باني احدد المشكله او الصعوبات اللي بتواجه اليوزرز بتوعي، وبعد كده بعمل البيرسونا للاشخاص اللي هتستفاد من الحل اللي هبنيه. اخلي بالي بان تحديد البيرسونا بيتم بعد ما اكون عملت ريسيرش بلان تجمع ما بين كوانتيتيف وكواليتيف تكنيكس زي السيرفيز والفيس تو فيس انترفيوز، والداتا اللي جمعتها عن اليوزرز بتوعي بتخليني اعرفهم اكتر. بعد ما حددت البيرسونا ببتدي اعمل لها امباثي ماب، بكتب فيها اللي البيرسونا بتقوله، بتعمله، ايه اللي بتفكر فيه، وايه اللي بتحس بيه، وبرجع بالاسامبشنز دي لمستخدمين فعليين عشان ياكدوا لي على مدى دقتها، وبكده اتاكد ان الامباثي ماب اللي عملتها سليمه. بعد البيرسونا والامباثي ماب بتيجي خطوه as is scenario، بحاول فيها اعرف الخطوات اللي بيقوم بيها اليوزر في يومه في وجود الصعوبات اللي بتقابله، ومنها بقدر احدد ايه هي البين بوينت اللي محتاج افكر له في حلول لها. في الاول بهتم اني اطلع بحلول وافكار كتيره ومختلفه، ومش بركز في تفاصيل او جانب تقني للحلول دي. بعد كده برتب الحلول من حيث ايه اللي قابل للتنفيذ وايه لا، وده عشان اعرف ايه اكتر حلول او اقلها اهميه من وجهه نظر البيرسونا. بنوصل لخطوه التو بي سيناريو، واللي بتخيل فيها تاثير الحل اللي وصلت له لليوزر. يا ترى الخطوات اللي بيقوم بيها في يومه هتختلف؟ هل هيحصل اي تغيير في اللي هيقوله، في اللي هيحسه، في اللي هيعمله او اللي هيفكر فيه؟ بعد كده اقدر اعمل النيد ستيتمنت الخاصه بالبروجكت كيس اللي شغال عليه، وبعد كده ببتدي اعمل بروتوتايب سريع على الورق بيوضح شكل الحل بتاعي هيبقى عامل ازاي، وممكن اتست ده مع اليوزر واعرف الفيدباك بتاعهم عشان اتاكد اني ماشيه صح. بكده نكون سريعا عرفنا الديزاين ثينكينج فريم ورك، واللي هتتضح اهميته اكتر فيما بعد لما نطبقه على بلوك تشين يوز كيس. بس قبل ما نوصل لده خلونا نسال ازاي اتاكد ان بلوك تشين هو انسب حل لليوز كيس بتاعتي. ده اللي هنعرفه مع بعض في الفيديو اللي جاي.